فشهر رجب لا يخص بالعمرة ولا يخص بالصلاة ولا يخص بالصيام، وإنما هو كغيره من الشهور، إلا أنه أحد الأشهر الحرم الأربعة التي قال الله تعالى عنها: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. فهو أحد الأشهر الحرم الأربعة، لكنه لا يجوز تخصيصه بصلاة ولا بصيام ولا بعمرة ولا بعمل صالح، لأن التخصيص يحتاج إلى دليل. ومن خصص زمنا معينا بعبادة معينة معتقدا سنية ذلك فقد وقع في البدعة الإضافية، لأن هذا التخصيص يحتاج إلى دليل، والأصل في العبادات التوقيف إلا ما ورد الدليل بمشروعيته. ونحن نعبد الله كما أراد الله عز وجل وليس كما أردنا، نعبد الله تعالى كما يريد الله تعالى، ونحن نعرف مراد الله تعالى بالدليل من الكتاب والسنة وفهم السلف الصالح. فالإنسان لا يستحسن بعقله ويفعل العبادات بناء على الاستحسان العقلي. الاستحسان العقلي هو أصل البدع، وإنما العبادات المرجع فيها للدليل من الكتاب والسنة، ولم يثبت تخصيص رجب بعبادة من العبادات. وقد صنف الحافظ ابن حجر رسالة سماها تبيين العجب بما ورد في فضل رجب، وخرج بنتيجة وهي أنه لم يثبت تخصيص شهر رجب بعبادة من العبادات.